في سنة 2014 طيارة ماليزية رقم MH370 اختفت فجأة وهي في الجو ومعاها 239 راكب. مفيش أي نداء استغاثة ولا حتى أثر للطيارة. فرق البحث قلب المحيطات بس مفيش. ناس بتقول إن الطيارة اتخطفت وناس تانية بتقول حصل عطل غريب، لكن في نظرية بتقول إن الطيارة دخلت في مثلث برمودا جديد موجود في المحيط الهندي. إيه رأيكم؟ ممكن تكون الطيارة فعلا دخلت عالم تاني؟ سيبولي رأيكم في الكومنتات.